السلام عليكم المشاهدين، مرحبا بكم على القناه. نهارهم خرج نتورتيه نتخساشت هكا غايدا كيلو نتخساشت ثحك خساشت تزيزاوت غايدا يجمزين تغنجاشت تنقران تزين تغنجاشت الزعتر غايدا في الشات تحك مش حال خصها تكيمش تعجبها شويه نتي الشات كتاخت ابعنت متجارين غايدا لي بزار ازين تغنجاشت مزيان هذا الخرقوم غنجيش تم مزيان غايدا سكين جبيع غنجيش تم مزيان توش شاشيه التصيروست. بسم الله. غايدا تمتجح تقد الزجت من الزيتون نقا مشتوره مسخي المقرا هذه الحمام هذه يسقخ الزجت من الزيتون شنعب عند غنجايين نزجت من الزيتون غنجايين ثم قراينين عاود كتا خشبو زجت دروست هذا يسقخ في الشاف زجت نيات حما شوي تحمى شويه الشاذة بس يكس تعجبني خميتنا لنا شويه يتكسس في واحد نيتي الشاف تزيزاوت تقديها نتي الشاف وها خلني غادي يصفر خصاشتينا تو اسك دروس نتمسيم غتمسرخا داخس قوا ترسق واتك خميتري غاس دروس نتمسيم ولكن مرة غاس تمسيه الطاس قترسق قتفقد فوح ثرد في الشعينه تغسشتين واستقاد قاع تغسشت مي غاثن ما تكمر واستقاد بود تغسشت قاع قد يشافني الحمام اسك شويه نتمجح سيس كوارتي المقرا مدة خوات السق نقرا خدي يسكب تغسشت مني صافي بقات تخص قباخ هاتو مسرخا لا هتدور ثاضو هذا يسقخ لينا في الزعترني صافي قيمته موات وصغار رعتو صافي هاكا صافي اخرخو خصهاش تنير نود شويه هاكا صافي هاكا خصهاش هذا منو يتضرق ها من غير كتنا صرخه ذا تاخذ ديوامن ها تاي ومد من غير كتنا شوي شوي تننات في السيده خدي ومان تكتيبات الصباح مني غتجربهم قد خصهاش تصبح الطاس فرد يجو مع ميس مجمع وايت تخصهاش تقع عسيج نميسي تا قاديش تخصهاش تو خد قد سكسو واخا لي ماميتا يجو ما تقاس تمو يا عزيم مدرسه جا فايت قاست شي قيمتي شش الناس ما رايك واش تعجب تخساشتي نسيه ما نخشيخ نزيد قال نيت شي تخساشت يا واش قيمت تي تغني يتقاس مني تخساشت ما انت تخساشت وعطيت تقع وني وايت انت خساشت اسي كامو اديش اسي غير تخساشتي تقع هاكا ندمرخ ميدي سروسيخ تا غنجشتينو هاكا نبدا قصروسيخ تكايا مو فيتي دوش مازي فرنسا غيعجبها الطاس هاكا السيخ تا غنجشت ديس الصاص خموخ ميدي سنانيخ يصبح الطاس تغنجشت من بلاستيك يعذب يعدري وسياد. بسم الله. شحال هو منو يتبرق خصها بدا السمن نسرخو ضبر خوها باش عاد تعني في مني اتو يمن نسماريا
نسغاك خرعتوها خاصك خدم الجاري. بسم الله. قد وصافعه قد تخاو مني قيقاغ ذي سجن كنور يسرمان مش ما يقا كنور مش كتعجبها مني قلت خلاص مني سرمان لقى خو قد بدات لنا يسدروس تمامان هاد سويا من الناس جا خليت هذا يسكخ من الجاري مني زرعته. بسم الله. وقفت ورا من الخوخ خاصك خينات رعتو عني صافي قيقي ختايس اخد مخشغلينو تزغت ساجي ختيد يا سيدي تخلق امدح النبوة كيداس صلى ذخ محمد صلى عليه وسلم صلى ذخ محمد صلى عليه وسلم والناخس يصلي نوايد جيدا مسرم والناخس يصلي نوايد جيدا مسرم صلى ذخ محمد صلى عليه وسلم صلى ذخ محمد صلى عليه وسلم والناخس يصلينا ديار وحي يندم والناخس يصلينا ديار وحي يندم. قبل مشت وانا نخوق هاد المواد شويه مني مرة راني غتشوي فيه السين تحرش خت كرامه ما تفت اتمزا غتلقى خميت قرار هاتو مليح هتلقى خميت قرار شويت وتجي الطاس المهم ما تفتيري لي يصرف واحد من خميت قرار. بسم الله. قمشت ورا الخو خاصك خميت جاريني صافي خاصك باخا مو هاتو مسرخا داخس نقبل مشت ورام هاكا هو نزيد الصبحة الطاس نقد نقبل مشت ورام قوات رسي قوات قيقع ديال القرا ها قاثر الدات طاسات خساشتا تورتيايا ما تسنمير في واحد ثقا قات الصبحة الطاس قات مني تجاربهم غتزامو ميقان ميدن الطيبه يغاس ايوا تمني ان شاء الله تجاربهم تمني ان شاء الله تعجب ايوا مرات عجباهم كما اشتراك ديال القناه كما ابوني كما يجي مسجع معايا ادعني خيال نغني ان شاء الله ايوا تمني ان شاء الله وما يعجب الماكله غطاس قيس صبحات الطاس بخصك نيوا تجاربهم غتزام مشحات الصباح مشحاري فوح وتسلم الطيبه النص حتى تفوت تجاربهم. شوف صبحات الطاس تخسجته بس تقاد تخسج تقعقع نهائيا ودي ستي ويدير تخسج خميري تتمت وتسنم شرد تخسج يتتم توم دابيت تمشان تورتيان المكسوم نيخ احسن تيبانس احسن زكسوم. ايوا نتمنى خاوم تعجب ايوا الله يهنيكم حتى يوم نغنيو ان شاء الله هذيك خشا حاجه احسن عاد ايوا الله يهنيكم نتمنى ان شاء الله تعجب تورتيايا الطاس قد الصباح الطاس يتصبح